به فيما يخص اليوم، يظهر لي مباراة مع الفاب الكاميروني، معناتها معروف الفريق هذايا بالاندفاع البدني نتاعو، donc حابين ن assurer معناتها اليوم باش نكونوا نوري وجه طيب لكرة اليد التونسية اول حاجه. ثاني حاجه، حبينا كما نقولوا المجهود البدني نختزلوه مباراة الترجي اللي هي ان شاء الله باش تكون في نصف النهائي. فريق تونسي نعرفوه، فريق محترم، فريق عريق. ان شاء الله نقدموا مباراة طيبة وان شاء الله الافضل هو يفوز ان شاء الله. بالنسبة لمباراة حمامات التونسي مع فريق الزمالك المصري، شفنا اداء الحمامات، هل هو اقتصاد من اجل مباراة الترجي؟ مباراة الزمالك يظل فيها تكتيك نتاع المدرب، فيها تكتيك نتاع اللاعبين. اختزلنا بعض الاوراق، معناتها كيما نقولوا ال cartes نتاعنا، donc خممنا في ال demi-finale، وان شاء الله كان سهل ربي في ال finale. ان شاء الله كان نلاقيو الزمالك مرة اخرى عن حديث اخر ان شاء الله. باش تقول للجماهير التونسية اللي كتشجع فريق الحمامات التونسي؟ احنا جينا هنا اول حاجة نشرفوا الكره التونسية ومنطقة حمامات بصفة خاصه، وان شاء الله ربي معنا وربي يجيبنا في الصواب ان شاء الله. ان شاء الله.